ما اعرف ايش قد يبين يمكم الفرق، بس فرق كلش شاسع اني دا اشوفه. كان وجهي شوية بخسفات هنا. تذكرون من كنت حامل كان عندي سكر حمل، فوجهي كله تخسف، حتى بوقتها ال social media والصفحات هواية قلدوا علي. بس مو مشكلة، يعني كل مرحلة بيها أشياء حلوة وما حلوة. المهم تشوفون هسه وجهي، سويت تاتشات بسيطة كلش بعيادة سهير، دورت لي الوجه. الوجه من يصير بيه خسفات أو مثل اللي يصير المضلع يكون قاسي على النظر وحتى يكون مو حلو. التدويرة تنطي براءة أكثر. دورت لي الوجه، شدت لي هاي المنطقة، سوت لي شفتي شوية، صغرتني 10 سنين. باعوا، أنا شوية وسواسية، بحيث إذا أبو صيدلية ينطيني دواء أروح أبحث عنه بالجوجل وأعرف شنو ال side effect مالته وشنو كل شيء أحب أعرف. فأول ما جيت يم سهير، بدون ما أقول لها وبدون ما أقول للعيادة، مباشرة انطوني الباكيت وانفتحت المادة قدامي. المواد كلها أصلية آمنة، من تخليها على بشرتك انت مغمضة، يعني ما يظل بالك انه شنو خليت، راح يصير بعد بالمستقبل. فسويت تغيير حلو، بسيط وحلو بنفس الوقت. سويه بالوقت اللي انت تحسين نفسك تحتاجين هذا التغيير. بشرتي ما اعرف اذا احكي عنها مرة ثانية او لا. قمت اطلع، صار لي تقريبا 5 اشهر اني اطلع خارج البيت بدون مكياج، بحيث هسه خلوا لي tint، قلت لهم ما اريد، ما اريد مكياج، مو زين على بشرتي. فرحانة كلش بهذا التغيير.